السلام عليكم. اليوم معانا فلوق جديد ومغامرة جديدة، وزي ما يقولوا هايكنج أو أشبه بالهايكنج، وراح نطلع للقلعة اللي في الخلف ذي. وفضلا ادعمونا واشتركوا في القناة، ولا تنسوا تدعمونا كمان باللايك. إلى الملتقى بعد قليل بإذن الله. بسم الله. نبدأ تغطيتنا لهذه القلعة التي يزيد عمرها عن 200 سنة أو ما بين 150 سنة إلى 200 سنة حسب كلام أهل القرية المجاورين لها. هذه القلعة حكي عنها الكثير من الأقاويل والأساطير، حكاها الأجداد للأحفاد، ومنها أنه يوجد كنوز تحت أساسات القلعة يحرسها الجان على هيئة ثعبان ضخم يلتف حول القلعة. بسم الله والحافظ الله. نبدأ التغطية. شوية بنوقف تصوير الحين عشان نقدر نطلع فوق. خايف على الكاميرا كذا تطيح وتتكسر مني. هنا الطريق بدأ أسهل من قبل شوية، نقدر نطلع نمشي فيه. صراحة زي ما قلت لكم أنا خايف على الكاميرا، صراحة بوقف وأقفلها أحطها في الشنطة. وصلنا بعد جهد إلى الأسوار الخارجية أو الداخلية للقلعة، والله ما أنا متأكد بالتمام، لكن في الشريح
زي ما تشوفون ما باقي منها اي حاجة. الاسوار متهدمة، الغرف متهدمة. هذه بوابة القلعة الجنوبية، دي غرف. تقريبا هذا كان مخزن الأسلحة. على حسب ما يقوله الأحفاد في هذه القرية. القلعة في مكان مرتفع. طبعا كانت هذه كلها منازل. هذه بفعل السيول تقريبا جميعها تهدمت. هي مقبرة ثانية هناك لأهل القرية رحمهم الله. المزارع المحيطة ناخذكم في جولة فيها. سبحان الله، هذه المسارات أو طرق